اليوم غادي نتكلموا على تشبيب البشره والتقنيات واخر التقنيات المستعمله باش اننا نشببوا البشره ديالنا باش نحافظوا على الشباب وعلى النضاره ديال البشره. غادي نتكلموا على هذا الموضوع من الجانب الطبي رفقه الدكتوره العراقي الحسيني سهام، اخصائيه في طب تجميل والليزر. السلام عليكم دكتوره سهام، اش اخبارك؟ السلام عليكم، شكرا بزاف على الاستضافه. اهلا وسهلا، سنه سعيده. سنة سعيدة، شكرا لك. وغادي نتكلموا ايضا من الجانب ديال الطبيعه والوصفات الطبيعيه الامنه اللي ما غاديش تضرك لا، ماشي الخلطات اللي كنشوفوها منتشره بشكل كبير جدا على الانترنت. شنو الامور اللي تقدري ديريها في البشره ديالك وغادي ترجع لك بالنفع ماشي بالمضره. كالعاده رفقه الدكتور عماد ميزاب، دكتور في الصيدله ومختص في تداوي بالاعشاب. السلام عليكم دكتور عماد ميزاب. صباح النور اختي لمياء، تحيه طيبه ليك والدكتوره اللي منورانا وجميع الاخوات اللي كينورونا في هذا اللقاء. اهلا، ونتمنى ان شاء الله نستافدوا مع بعضياتنا ان شاء الله. اكيد الدكتوره ديالنا كذلك، اكيد الاستفاده دائما متبادله. 05 22 77 24 24 هذا الرقم ديالنا باش تواصلوا معنا. ممكن لالا تكوني جربتي وحده من التقنيات دابا اللي كاينه في السوق ديال تشبيب البشره وبغيتي تشاوري، يمكن ما عطاتكش نتيجه ولا عطاتك نتيجه وبغيتي تعرفي شنو اللي مازال كاين. يمكن ايضا جربتي وصفه من الوصفات الطبيعيه ويا اما عطاتك نتيجه ايجابيه او لا كان هذا الشيء ضرر على البشره ديالك ومحتاجه اليوم تعرفي امور اكثر. الدكتور عماد ميزاب معنا دائما على راديو اصوات. طيب دكتوره، ملي كنتكلموا على تشبيب البشره والنضاره ديال البشره، في اين السن المراه خصها تبدا تهضر على هذه المساله وتبحث على تقنيات جديده اللي غادي تعاونها على التشبيب ديال البشره ديالها؟ غالبا فيغ لاج ديال لا 30 عام، 30 سنه. اون بو اوسي دير كو بعض العيالات واخا كيكون عندهم 26 ولا 27 عام كيكون واحد الترهل. الا كانت الجلده بيضاء ولا باسونت اكسبوزات للشمس كيقدر يكون واحد الترهل قبل الثلاثينات. نعم، يعني فاش كيبان الترهل وفاش كيبانوا لي التجاعيد الرقيقه ولا لي بروفوند. نعم، الغامقه. اللي ولينا كنسمعوا مؤخرا بانه مثلا الحقن ولا شي حاجه اللي هي سهله واللي متداوله ولازم موجوده. فمن غير الحقن شنو كاين؟ وانت كاخصائيه في هذا المجال يعني ديال الطب التجميل والليزر بالخصوص، باش كتنصحي هاد السيدات؟ اول حاجه غادي نمشي نديرها باش نشبب البشره باش نحيي الترهلات او لربما بعض التجاعيد اللي عندها علاقه بالحركات ديال الوجه، باش كتنصحي السيده؟ الوغ حنايا في لا كونسلطاسيون ديالنا بعدا كنشرح اولا شنو هي الشيخوخه ديال البشره، اش كيوقع فيها. من لاج ديال 25 عام البشره ديالنا كتبدا اون بير 1% ديال الكولاجين كل عام. 25 عام ابارتيغ دو 25 من لاج ديال 25 عام كل عام كيمشي لنا 1% ديال الكولاجين. لاسيد هيالورونيك، حمض الهيالورونيك حتى هو كينقص، لي فيبر ديال لاستين حتى هما كينقصوا، وهذا الشيء كيؤدي لواحد الترهل اللي شحال ما كنزيدوا في لاج ديالنا شحال ما البورسونتاج كيكبر وشحال ما الترهل كيكثر. دونك حنايا في الكونسلطاسيون كيجيو عندنا 3 الانواع ديال لي باسيونط. النوع الاول كتكون عندها اقل من 30 عام ما كاينش الترهل. النوع الثاني كيكون عندها شويه ديال الترهل من 30 و 40 عام. النوع الثالث العيالات اللي عندهم فريمون ان ترهل كبير. دونك الفئه الاولى كيجيو غالبا على عيوب في الوجه ديالهم. مثلا كيكون عندها الدقن ديالها راجع للور كتبغي تطولو، ما كيكونش عندها الفك ديالها محدد مزيان، كتبغي ترفع الحواجب، كتبغي تحدد لوفال، دير لوفال، تحدد لوفال ديالها. هاد الفئه كنقدروا نلتجئوا ديريكتومون الحقن. الوغ لا، الحقن كاين جوج الانواع. الناس خصهم يفهموا شنو هو الفرق بين البوتوكس وشنو هو الفرق بين لو فيلور. الوغ البوتوكس واحد الماده اللي كنستعملوها باش كنرخيو العضله. كنرخيو العضله لان كونتريرمون شنو كيوقع في الجلده، العضله ما كترخاش، elle devient très contractée. alors هذيك لا كونتراكسيون ديال العضله كتجعل ديك الجلده اللي فوق منها تكمشها. دونك البوتوكس كيصلح باش نقصوا من التجاعيد، ولكن البوتوكس اون اوكان مومون كيداوي كيحفز الكولاجين ديال البشره نهائيا. الحقن بالفيلر شنو هما؟
لاسيد هيالورونيك ماده مالئه. يعني فاش الخدود كينقصوا حيت فاش كنبداو نكبروا حتى لي فوليوم ديالنا كينقصوا، لا غريس كتنقص، العظم ديالنا كيرجع للور. يعني فاش كنبغيو نزيدوا في لو فوليوم في لو فيزاج ديالنا كنخدموا هاد لي فيلور. لا كانت لا باسيونت عندها واحد الترهل ما كبيرش بزاف كنقدروا نوقفوا الوجه، نطلعوا الخدود، اون ديفيني لوفال هي بالحقن. ولكن خصنا ننصحوا لا باسيونت بان الطريقه احسن طريقه اللي خصنا نخدموا بها هي اولا تحفيز الكولاجين، لان التشبيب البشره ما غيدارش كامل بالفيلر ولا بالبوتوكس. باغ كونطخ العيالات اللي كيجيو عندنا عندهم 40 عام الفوق واحد الترهل كبير كيكونوا لي غيد لي ريدول، كيكونوا التجاعيد الرقيقه لي غيد ديكسبرسيون، كيكونوا عندهم دي بلي، كيكون واحد لو سيون نازوجينيا، واحد الخط غادي من الانف ديالهم حتى الفم ديالهم، كيكونوا واحد لي بلي داميرتوم اللي هو كيسميوهم خطوط الحزن. لوفال ما كيبقاش مديفيني، كتولي واحد لاباجو، يعني الحنا كيهبطوا كيولي واحد الشحيمات دو باغي دوطر ديال لو مونطون. هادوك العيالات لا مشينا وبدينا نحقنوهم ما غيعطيش واحد النتيجه زوينه، لان اصلا لابو كلها مرخيه، ويعني ما كاينش شنو اللي غيهز لينا هذاك الفيرون اللي حنا غنانجكتيو. ولو نديروا لهم البوتوكس اللي غير جايين من جوج اسباب، لابو ترهلات ولاو فيها لي غير حيت الكولاجين نقص، والعضله اللي كاينه تحت الجلده مكمشه. يعني احسن طريقه بوغ راجونيغ هاد لو فيزاج خصنا تشبيب البشره عاد نبداو نديرو في الحقنو. نعم، اذا ماشي الحقن دائما هي الحل من الاول. لا، خاص اليوم غنتكلموا على هذه التقنيات اللي هي دي ماشين اللي كنستعملهم كيف ما قلتي السيده على حسب السن ديالها وعلى حسب الوضعيه ايضا ديال البشره. يعني خاص واحد التشخيص يكون معمق باش تعرف السيده شنو محتاجه البشره ديالها. طيب الا سمحتي لي دكتوره، بغيت نذكر المستمعات ديالنا والمستمعين انهم ممكن يتواصلوا معنا على الرقم 05 22 77 24 24. طيب قبل ما نتكلموا على النقطه ديال التكنيس بغيت نمشي عندك دكتور عماد المزابي الا سمحتي. فهنا ملي كنتكلموا على الوصفات الطبيعيه كنتكلموا على انه البشره ديالنا خصنا نتهلاو فيها قبل 25 سنه، قبل ما نوليو كل عام كنقصوا 1% من الكولاجين. فمن الطبيعه شنو كتنصح السيدات دكتور عماد وكيفاش خصنا نتهلاو في البشره ديالنا وفي اين السن البنيته؟ نعم. مثلا خاصها تبدا دير مثلا دي ماسك او لا خلطات طبيعيه للمساعده على دائما تحفيز الكولاجين. واش كاينه شي حاجه في الطبيعه كتعطينا هذا الشيء؟ نعم. فاول حاجه بعدا باش نزيدو نعمقوا في الكولاجين، فالكولاجين اللي هو دوك لي بيلي، يعني دوك السواري اللي كيهزوا لينا البشره ديالنا، وهذوك السواري اللي ما كانوش متماسكين ما يمكنش يشتغلوا. البشره كذلك الا عندها ديك المرونه ديالها او ديك ليلاستيسيتي كما قالت الدكتوره، فاهميتها هو الحفاظ على الشبابيه. ولكن انا ما غنمشيش في هذا الموضوع، غنمشي في موضوع اخر اللي هو استعمال العشوائي ديال بعض الانواع ديال الكريمات مثلا اللي كتكون ما عندهاش علاقه بالسن. مثلا كتلقى كريمات لان دابا الناس او المصنع او المختبر ملي كيصايب ديك الكريم راه كيحدد لينا السن، مثلا من 30 سنه فما فوق ولا 40 سنه ولا. فكتلقى بعض يعني الفتيات اللي قل من 25 سنه كيمشيو كيستعملوا بعض الكريمات اللي كتعطي كتكون اكثر من السن ديالهم، اللي كتزيد لينا في المرونه ديال البشره. وهنا حتى هي كيمكن تعطينا هذا المشكل ديال الترهلات. واحد جوج، اننا ما كنعطيوش واحد العنايه كامله للبشره ديالنا، يعني ما كنطفوهاش في الصباح، ما كنطفوهاش في الليل ملي كنرجعوا، او كنستعملوا بعض المواد التجميليه اللي كتكون هي عشوائيه اللي فيها بعض المواد اللي كتكون مضره او بعض المواد اللي كتكون ماشي مرخصه او كتعطينا بعض الانواع ديال الحساسيه. فهذه امور اللي كيمكن تاثر لينا على البشره ديالنا كذلك وما تحافظناش على الشبابيه. وغادي نمشيو للموضوع ديال التغذيه. فالتغذيه من المسائل المهمه جدا، لان التغذيه كيخصنا منها ناخذوا لي فيتويلاستين اللي هما المواد اللي كيعطيونا المرونه، منها اللي خصنا ناخذوا الرطوبه والهيدغاتاسيون خصنا ناخذوها من هاد المواد هذه الطبيعيه. خصنا ناخذوا لا كلوروفيل كذلك، خصنا ناخذوا مضادات الاكسده، لان حتى الاستعمال دابا ديال الاشعه الزرقاء حتى هو كيأثر لينا على البشره ديالنا، اللي كيكون يعني في لي بورطابل في لي طابليت. فتا هو كيخصنا نحيدوا هذا التاثير ديالو. التاثير ديال التلوث، فاحنا كنعيشوا واحد التلوث في يومي اللي كتضرر منه البشره ديالنا. فهاد التغذيه هي اللي كتحاول انها تساعدنا. نعم. زائد كاين بعض المواد الطبيعيه اللي غادي نشوفوها اللي غادي تساعد في الحفاظ على
الشبابيه والمرونه ديال البشره. نعم. طيب اليوم الاعتناء بالبشره بالمواد الطبيعيه في اين السن كيبدا دكتور عماد؟ كنتكلموا هنا على انني بغيت نضاره وتحفيز مثلا الكولاجين ومواد اللي غادي تخلي البشره ديالي دائما بشوره. فكنشوفوا عند الفتيات غنقدروا نبداو من سن 14 سنه يعني من السن ديال البلوغ، ولكن بعض المواد اللي هي الا كانت طبيعيه 100%، ولكن ما غنكثروش. كاين يا اما زيت اللوز الحلو اللي كيمكن نعطيوه حتى للبيبي، كندهنوه على البشره ديالنا مثلا كل ليله وكنديروها كمرطب. زبده الكاريتي يعني لو بور دو كاريتي ولا لو بور دو شيا حتى هو من المواد الطبيعيه الامنه اللي يمكن ياخذوها الفتيات. علاش؟ غير هما خصهم كما قلت يتفاداوا يستعملوا بعض المواد التجميليه في هذاك السن، لان هذاك الشيء كيمكن ياثر لهم على يعني من بعد على البشره ديالهم. فقلنا زيت اللوز الحلو، زيت البابونج كذلك، فهي من الزيوت المضاده للحساسيه وكذلك الزيوت المرطبه واللي كتحافظ لنا على المرونه ديال البشره ديالنا. واهم حاجه الماء كذلك، لان كاين بعض البنيتات وكاين بعض السيدات اللي ما كيشربوش الماء بزاف، فالماء مهم كذلك لديك المرونه ديال البشره ديالنا والتغذيه السليمه. نعم. طيب دكتور عماد، غادي نرجع معك دكتوره سهام العراقي وغنتكلموا على هاد التقنيات اللي اليوم كاينه عندنا في المغرب، ودائما كنبغيو نعرفوا شنو دخل، شنو كاين، شنو الجديد، كيفاش كتشتغل هاد التقنيات او هاد الالات اللي كتساعد على تشبيب البشره. الو حنا في المركز ديالنا الحمد لله عندنا جميع التقنيات. كنختاروا شي تقنيه على حساب الحاله ديال كل باسيونت. يعني كنشوفوا ليطا ديال الترهل ديالها، كنشوفوا العيوب اللي عندها في البشره. نعم. واش المسام محلولين، واش عندها التمزق يعني بوكو دو غيد في لابو ديالها، اللون ديال البشره ديالها. كنشوفوا لا باسيونت اللي عندنا قبلتنا وان فونكسيون دو لا باسيونت كنختاروا واحد الاله كنفضلوا واحد الاله. الوغ غنركز على 3 ديال التقنيات، هما كاينين بزاف ما عندناش الوقت باش نهضروا عليهم كاملين، دونك غنركز على 3 اللي كنخدموا بهم حنا بزاف في المركز ديالنا. التقنيه الاولى دوك ما نعطيش سميات، غنهضر نحاول نشرح بلا ما نعطي. نعطيها لينا اكثر وشنو يعني المفعول ديالها على البشره ديالنا. فوالا. الوغ التقنيه الاولى عباره عن راديو فريكونس مع لي زولتراسون. يعني بالحراره كنسخنوا لو ديرم اللي هي الطبقه الثانيه ديال البشره ديالنا. نعم. باش هذيك الطبقه ديال البشره تحفز الكولاجين. الوغ فاش كتكون لا باسيونت ما عندهاش تجاعيد بزاف بين 30 و 40 عام، كتقلب على شويه الكولاجين وباغا النضاره، كنستعملوا هذه الاله. هي عباره عن واحد السخونيه اللي كتجعل الذات تحفز ناتوريلمون، يعني سي ناتوريل الذات ديالنا اللي كتحفز الكولاجين. كنحتاجوا 4 الحصص. واش هذه الاله يمكن لينا نستعملوها عند العيالات اللي اكثر من 30 من 40 عام، كنقدروا نستعملوها. ها هو غنحتاجوا نوم دو سيونس اكثر. دونك باش كنربحوا الوقت كنلتجؤوا الى تقنيات واحد اخرين اللي في اقل نومبر ديال لي سيونس كنوصلوا للنتيجه رابيدمون. دونك التقنيه الثانيه اللي كنستعملها فاش كيكون الترهل ان بو بلوز امبورطون، فاش كيكونوا التجاعيد، كيكونوا المسام محلولين، كنستعمل تقنيات لا راديو فريكونس فراكسيوني بحال الاولى. ها هي زايده واحد الابر. يعني هاد لا راديو فريكونس فراكسيوني كتخدم بواحد الحراره حتى هي وواحد الابر دقيقه اللي كتمكن لينا نتعمقوا في البشره حتى للداخل، وكنسخنوا البشره كامله باش كنحفزوا الكولاجين. هاد الاله كنقدروا نستعملوها حتى الاولى كتستعمل في الغولاشمون، يعني الترهل ديال الوجه، الترهل ديال البشره عند الرجال، عند العيالات، جميع الوان البشره. سي تري امبورطون باسكو بوكو دو تقنيات اللي ما يمكنناش نديروهم عند لي فوتوتيب ديالنا ماروكا، حيت حنا كيكون عندنا لا ميلانين ولا بو فونسي كتقدر دير مشاكل، كتقدر يجيوها ليطاج. يعني هاد الالات كنقدروا نخدموا بهم بدون يا اوكان بروبليم. هاد الآلة الثانية كتستعمل حتى الندبات ديال حب الشباب، يعني الآثار ديال حب الشباب، وكنستعملوها حتى التمدد اللي كيكون في البشرة لي فيرجيتور. يعني كتستعمل في اي منطقه في الجسم، اي منطقه في الجسم، اي لون ديال البشره، عند الرجال عند العيالات. الوغ هاد التقنيه اللي عندنا حنايا جو بو با مالوروزمون نقول السميه ديالها، ولكن التقنيه هذه فعاله.
واحد التقنيه ذكيه عندها واحد لو سيستيم الوحيده اللي عندها ولو دابا حنايا عندنا واحد لي بارامتر اللي مولفين كنخدموا بهم بارامتر ديال الكونتور ديال العينين ديال الحناك ديال لوفال ديال الكرش اكسيتيرا. الناس كلشي ماشي بحال يعني انا الكوتي دروا ديالي والكوتي اليسري ديالي ماشي بحال تقريبا لا ميم شوز مي كيكونوا دي ديفيرونس يعني العروق ما تجيش اكزاكتومون في نفس البلاصه كي دي بوتيت اسيمتري. هاد الاله عندها واحد كيعيطوا ليها في لي زيتازوني راديو فريكونس ويز ا برين عندها واحد الدماغ اون راديو فريكونس انتيليجونت. هي انا كندير بارامتر اللي عارفه خصو يصلح لهذيك البلاصه ولا هي الجوج كو هذيك لا باسيونت في هذيك الدقيقه سخنات ليها الوجه ديالها اكثر من اللازم ما كتخلينيش نخدم كتحبسني. يعني لي سيكوريتي 100% عمرنا ما كنقدروا نحرقوا بها باسكو كيقدروا يوقع الافات مع هذه التقنيه. هذه نقطه مهمه نتكلموا عليها لانه اليوم ايضا دكتوره يمكن هذا الشيء نتوما كتعيشوا كاين مثلا مراكز ديال التجميل اللي ماشي اطباء اللي مشرفين عليها واللي كيمشيو ليها السيدات يمكن تيكون الثمن مغري اقل. كنسمعوا بانه مثلا الحصص ما غتحتاج بزاف ديال الحصص وغتبان لك النتيجه. فشنو الخطوره ديال هاد المساله هذه وحتى التخصص مثلا ماشي يمكن اي طبيب عنده التخصص بالتعامل مع هذه التقنيات الحديثه ديال طب التجميل والليزر؟ الوغ التقنيات مهم نلتجئوا ليهم عند الاطباء والاطباء المتخصصين في هذا الميدان. لي ماشين اللي كيتباعوا للاطباء ماشي هما لي ماشين اللي كيتباعوا لي صالون دو بوتي ولا لي صالون ديستيتيك. حنا عندنا دي ماشين اللي كيتباعوا الا الطاقم ماشي الطاقم الطبي غير الاطباء غير الطبيب. والخطر اللي يمكن له يطيحوا فيهم النساء دون لو ميور دي كان افضل الحالات ما يطرا والو با دو ريزولتا واخطر الحالات يتحرقوا لي باسيونط افيك دي سيكاتريس افيك دي سيكيل تري غراف. نعم غادي نوليو عاوتاني كنعالجوا امور ثانيه البقاع لي سيكاتريس ولا حروق في يعني على البشر في البشره دوزيام تروازيام دوغري حروق اللي عاوتاني غنبداو كنعالجوا حوايج اخرى وتولي مشاكل اخرى. فاحنا غادي نوصلوا معكم دائما على راديو اصوات. مازال غنتكلموا ايضا الا سمحتي دكتوره على العدد ديال الحصص السيده شحال غادي تحتاج واش هذا الشيء مثلا غادي نديروه هذا العام وغادي نحبس من واحد العامين ولا 3 سنين. هذا سؤال مهم كيطرحوا بزاف ديال السيدات. ما كرهناش غادي نجاوبوا على هذا السؤال واسئله اخرى من بعد هذا الفاصل دائما على راديو اصوات. مرحبا بكم حتى نتوما الا بغيتوا تواصلوا معنا الخط المباشر مفتوح لكم 05 22 77 24 24 فاصل ونواصل. في الساعة الثانية من برنامج حديث ومغزل وكنتكلموا على التقنيات الجديدة وكيفاش ممكن لالا تشبي البشرة ديالك بهاد التقنيات اللي ولات متوفرة وكاينة كثيرة ولكن خصنا نعرفوا فين غادي نمشيو ومن غادي نعطيو للبشرة ديالنا. وحاضرة معنا الدكتورة سهام العراقي الحسيني أخصائية في طب التجميل والليزر وحاضر معنا أيضا في الشق ديال الطبيعة والوصفات الطبيعية الآمنة الدكتور عماد ميزاب. طيب غادي نرجع معك دكتوره. تكلمنا على 3 ديال التقنيات. كاين اللازير ايضا تكلمنا على جوج راديو فريكونس مع لي زولتراسون. تكلمنا على التقنيات الراديو فريكونس فراكسيوني هي الذكيه ياك فوالا الذكيه. ودابا غنتكلموا على تقنيات الليزر اللي هي التقنيه الثالثه والاخيره في هذا. تفضلي. الوغ اللازير اللي حنا عندنا سي اون بلاتفورم يعني في نفس اللازير عندنا بزاف ديال لي لازير وكنكومبينيو هذوك لي ديفيرون تيب دو لازير باش كنديروا بريسك 130 مؤشرات طبيه. حنا غنتكلموا على 3 ولا 4 ديالهم اللي عندهم علاقه مع تحفيز الكولاجين. الوغ التقنيه الاولى هي لو ريسورفيسينغ. لو ريسورفيسينغ الناس كيعرفوه بزاف ديال الناس كيعرفوه بلو نون ديال لازير فراكسيوني. شنو هو لو ريسورفيسينغ؟ لو ريسورفيسينغ واحد التقشير ميكانيكي اللي كنحيدوا فيه ازاله الخلايا السطحيه للبشره اللي كيساهم في تشبيب البشره. البشره ديالنا كتحفز الكولاجين بطريقه طبيعيه كتصبح البشره ناضره
البقع ديالها الداكنه كتنخفض كتنقص والمسام كتشد. طيب وبالنسبه للتقنيه فينا سن تنستعملوها حتى هي واش عندها سن معين ولا كتبقى على حسب كل بشره كيف عندها؟ انا الغوسورفيسين كيعجبني نخدم به بزاف في العيالات اللي قول 45 عام 50 عام كيبان لي واحد التمزيق في البشره كبير، يعني اللي غيد كثروا بزاف حول دايرين العين في الجبهه ديالهم، ديك لي غيد جوغال اللي كيكونوا في الحناك ديال لي باسيون، وكيكون واحد الترهل كبير ديال لو كو، حيت لو كو هو مهم جدا في الميدان ديال الميتين استيتيك، لان لو كو هو اللي كيفضح لاج دو لا باسيون. عندك لو كو واليدين، يعني خصنا نحفزوا الكولاجين ديال الوجه ديالنا وما نساوش العنق واليدين. طيب الا سمحتي دكتوره نفتحوا المجال الاسئله المستمعين ديالنا وغادي نواصلوا حديثنا. مريم معنا من الخميسات، مرحبا بك مريم. السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايره اختي لمياء؟ الله يبارك فيك مريم، مرحبا بك. كنشكرك وكنشكر الدكتور عماد بزاف والدكتوره اللي معاه. مرحبا بك مريم، تفضلي. عندي جوج اسئله عافاك الا كان ممكن. عندي البشره ديالي فيها النمش وجافه. فيها النمش وجافه اييه. والسؤال الثاني الا كان ممكن شعري كيتقصف لي بزاف. ما عمري ما درت لي شي مواد كيماويه ولا شي حاجه، يعني كندير ليه غير زيت زيتون هكا، ولكن يعني شعري ديما كيتقصف وكيطيح لي بزاف. يدم الشعر ديالك ولا جاف مريم؟ جاف. طيب واخا خليك معنا في الاستماع مريم. الا كان ممكن واحد السؤال ديال صاحبتي. يلا تفضلي. قلت لك زعما بغيتي وصفه بسيطه باش تكبر التهدي ديالها عافاك. نعم واخا خليك معنا مريم، مرحبا بك. اهلا وسهلا. غادي نتكلموا على النمش. واش النمش دكتوره كاينه ايضا اليوم تقنيات اللي كتعاون على التخلص من النمش؟ بيان سور. الوغ التقنيات باش كنحيدوا النمش حتى هو ليزر، ماشي هاد نفس اللازير اللي كنخدموا به تحفيز الكولاجين. كاين واحد اللازير اللي هو لازير كوسويتش خاص بالتصبغات ديال البشره. نعم وكياخذ يعني كيحيدهم 100% او لا غير كينقص منهم تقريبا 100%. تقريبا 100%. وبالنسبه للطبيعه دكتور عماد، لانه عندها هذا السؤال وسؤال ديال تقصف الشعر. نعم فنديروا السؤال ديال تقصف الشعر. تاخذ واحد معلقه كبيره ديال العرعر اللي غيكون يابس، معلقه صغيره ديال الزعتر، ديرهم في كاس صغير ديال زيت الزيتون. نعم تحط الخليط فوق العافيه حتى تطلع الغليه الاولانيه، تخليه ليله تصفيه، تدهن به الجلده ديال الشعر والشعر ديالها، تخليه ساعه وتصلو 2 المرات في الاسبوع وداوم عليه مده ديال 3 أشهر، فهو غادي يعاونها ان شاء الله. بالنسبه للبشره فغادي نعطيو واحد الكريمه مرممه واللي كتحافظ لنا على شبابيه البشره واللي كتوحد لنا اللون. نعم. ان شاء الله غنعطيوها في الاخر ديال الحلقه. بالنسبه للتهديد ديالها والمناطق الانثويه ولا بزاف ديال الوصفات الانترنت كيتباعوا دكتور عماد والعديد واحد الشكل غريب جدا. ما كان هضرت عليه يعني بزاف ديال المرات، لكن انا غير واحد الزيت يعطيوها باتساع اللي هي ديال الحلبه. فزيت الحلبه ملي الا مشات تدارت للبشره ولا دارت في اي منطقه في الجسم ديالنا كتحرق، لان علاش فيها لا تريغونيل. لا تريغونيل كتسرع لنا الدورات الدمويه في هذه المنطقه هذه. ممكن تعطينا حساسيه من الدرجه يعني الثانيه، حساسيه من الدرجه الثالثه، وفي بعض الحالات تعطينا حروقات، وكتعطينا كذلك حتى عدم التلوين ديال البشره. فنحاول هذا الزيت ما نستعملوهاش. في الطبيعه شنو كاين زيت بذور العنب، لان فيها واحد الماده اللي كترجع لنا الحيويه ديال الخلايا. فغناخذوا معلقه كبيره ديال زيت بذور العنب ومعلقه كبيره ديال زيت اللوز الحلو، نخلطوهم ونديروا بهم مساج كل ليله، واكيد مع التغذيه المتوازنه ومع شرب الماء، وان شاء الله الامور تكون بخير. امينه معنا من الدار البيضاء، مرحبا بك. على اصوات امينه. عليكم ترحب بك جينا اختي، ربي يخليك. كيداير الدكتور عماد الدكتوره ديالنا؟ كلشي بخير الحمد لله بخير. بك نسمعوا صوتكم. الحمد لله. مرحبا بكم. بغيت غير نسولكم الله يجازيك بخير. عندي البشره ديالي جاف ما عمرني حطيت عليها شي حاجه. بغيت غير شي وصفه شويه باش ترطب ليا شويه وباش تفتح ليا شويه، حيت عندي داكنه بزاف. كتشربي الماء شويه ولا ما كتشربيش الماء؟ كنشرب الماء بكثره. ياك ما كتعانيش من شي مرض؟ لا ما كتاخديش شي ادويه؟ عندي غير الكوليسترول. داك الكوليسترول شنو كتاخدي الدواء الكوليسترول؟ لا قالت لي الطبيبه ديالي غير ريجيم صافي. ما ايوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وان شاء الله راه في نهايه الحلقه دكتور عماد غادي يعطينا وصفه اللي هي مرممه واللي ممكن يستعملوها السيدات للبشره ديالهم. الا سمحتي دكتوره غادي نتكلموا على الحصص، لانه ملي كان اي تقنيه من هذه التقنيات السؤال اللي كيجي للسيده في بالها هادشي شحال غادي نديرو؟ مره في العام، 3 مرات في العام، مره في العامين؟
حنا كيف ما قلتي لي حنا كنأخروا الشيخوخه في البشره، كنحاولوا نتهلاو فيها ما امكن، ما يبانش عليها العلامات، ولكن شحال غنحتاجوا هذا الشيء من مره؟ الوغ نورمالمون كيدار واحد لو سيكل في العام. كاين بعض الاحيان كاين بعض النساء اللي لا ريبونس ديالهم في تفريز الكولاجين كتكون قويه، وكيمكن لهم يحافظوا على البشره ديالهم بلا كريم، بالاليمونطاسيون بحال اللي قال الاستاذ، بالاليمونطاسيون لي كريم، اون هيجين دو في مزيانه، كيقدر هذاك الريزولتا يبقى حتى العامين. مالوغوزمون حنا مديورين خالات ديالنا مديورين باش يشرفوا. غنشرفوا حنا كنحاولوا نشرفوا شويه احسن طريقه. يعني حنا بلا ميتين استيتيك يفو غاردي لو تيرم ديال ميو فيير، يعني نشرفوا بطريقه احسن. لا بغينا نحاولوا نصغروا شي واحد باي كومون دي بشي طريقه، باي طريقه، هي فاش كنوليو في هذوك لي ريزولتا كي سون با ناتوريل. يعني اون دوا غاردي لو تيرم ديال ميو فيير. نعم فعلا، يعني ما نغيروش بزاف وما نديروش شي امور اللي كتغير لينا، ما تيبقاوش الملامح، ما تيبقاش الوجه، يعني نبانوا لاج اللي عندنا، نبانوا لاج اللي عندنا، ولكن الناس يقولوا علينا اون بيل فام مرا زوينه ديال 30 عام، ولا مرا زوينه ديال 40 عام، ما بيناش على عندها 40 عام، بحال عندها 35 ولا 34. هادشي حنا علاش كنقولوا. طيب غادي ناخذوا عادل معنا من جديده. مرحبا بك عادل. السلام عليكم. وعليكم السلام، اش اخبارك؟ فوزيه مرحبا، كي دايره؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك سي عادل. معك لمياء فوزيه مع الجوج ان شاء الله غتلقى باهي والدكتور معتوق. شكرا سي لمياء، شكرا دكتور، مرحبا، وشكرا حتى الدكتوره اللي معكم. تفضل عادل. مرحبا، بغيت نسولك عافاك، النيه ديالي عندها 8 شهور، تكفح عليها اتاي وتحرقت في الكريشه ديالها وفي الفخذ ديالها، ودرجه الحراره درجه دوغري 2 يعني ديال الحريق، وديناها نعتاد في لاكلينيك. الحمد لله ما بقاش داك السيكاتريس، داك اللحم محفر وداك الشيء، ولكن بقى داك السيكاتريس اللون ديالو مبدل على البشره العاديه، يعني بحال كيبان بحال فيها البراس ولا شي حاجه. بغيت نسول الدكتوره واش ما نخافش منها لقدام داك الشيء غادي يحيد؟ داك الشيء ان شاء الله غير نقص من هنا لقدام. وسولت الدكتور الا كان شي وصفه ديال المساعده ولا بقى شي اثر كبير ان شاء الله كيقدر يتحيد باللازر. ما غيتحيدش كله، ولكن غنحسنوا بطريقه فعاله. نعم، لانه هي قال لك غير اللون اللي تبدل، يعني اللحم كيقدر يتحسن بالليزر ان شاء الله، ومع الوقت غادي يرجع ان شاء الله. ولكن في اي سن ممكن نهضروا 8 شهور؟ لا مازال صغيره، مازال لا، غير زعما التجديد ديال البشره واللحم باقي كيتجبد، يعني الامور كتحسن مع الوقت. غير في اين السن كنهضروا على الليزر ممكن نديروه البشره ديالنا دكتور؟ بور لي برولور حنا اون جينيرال لي باسون اللي كيجيو عندنا باش نداويو لهم لي برولور باللازر حتى كيكبروا فيغ لاج دو 15 16 حتى كيوصلوا لادوليسونس عاد كيجيو لعندنا. نعم. طيب وصفه للمساعده طبيعيه دكتور عماد، واش كاينه شي وصفه ولا لا؟ اكيد ما تكونش وصفه مساعده، ولكن مثلا الا خدا زيت اللوز الحلو اللي هضرنا عليها، ولا خدا زيت لافوكا، هي من الزيوت اللي فيها الفيتامين او، وكتعاون في الترميم ديال البشره، او كتغوجينيغي، يعني كتعطي واحد جديد ديال الخلايا. غير هو باغي غير البشره توحد اللون يرجع، فيستعمل هاد الزيوت هادو بجوج، يخالفهم كل ليله يدهنهم البنيته كمساج، ويعاونوا يعني ان شاء الله يعاونوا. الا ما كانش هذاك الاثار وما كانش داك الحروق، يعني مخليه داك الطابع ديالها، ونتمنى ان شاء الله ان البنيته ما يبقاش فيها هاد الحروق ان شاء الله. عادل سمعتي الجواب؟ واضحه الامور عندك؟ شكرا سيدي. شافي البنيته ورد البال اخويا، رد البال. هي والافات كتوقع، ولكن ردوا البال. رساله لجميع الاباء يردوا البال مع وليداتهم. ياك دابا بعد البنيته الحمد لله لاباس عليها؟ بخير الحمد لله، هي في المشايه وجرات داك القرع ديال الميدا، جرات مع ديك الصينيه ولا طلعتها. هادشي اللي كاين. هادشي تيوقع. الحمد لله على السلامه ديالها. الله يعطيك الخير. شكرا الله يبارك فيك. الله يبارك فيك سي عادل، ومرحبا بكم. حتى نتوما دائما باش تواصلوا معنا على راديو اصوات. الرقم ديالنا هو 05 22 77 24 24. مازال حاضره معنا الدكتوره سهام العراقي الحسيني، وكنتكلموا على التقنيات المتعدده والمختلفه لتشبيب البشره والنتيجه تكون امنه. حضر معنا ايضا دكتور عماد ميزاب، دكتور في صيدله ومختص في التداوي بالاعشاب. ملي كنتكلموا على هاد الحصص دكتوره، شحال كتاخذ لنا الحصه ديال الوقت؟ واش مثلا السيده الا دارتها من بعد تقدر تعرض للاشعه ديال الشمس او لا؟
الو على حسب التقنيه باش كنخدموا. التقنيه الاولى اللي تكلمت عليها واحد اللي هي راديو فريكونس مع لي زولتراسون، ما كيوقع حتى شي احمرار مورا الحصه باش نعالجوا باش نديروا لو تريتمون ديال الوجه والعنق كيطلب واحد ساعه ونص ديال الخدمه. لو تريتمون ديال اليدين واحد ربع ساعه ولا ثلث ساعه. من بعد الحصه لا باسيونت كدير اون في نورمال، يعني ما كاين لا احمرار، تقدر تمشي للحمام، تقدر دير اللي بغات. باغ كونط فاش كنديروا التقنيه الثانيه اللي فيها الابر او تقنيه الليزر، الوغ التقنيه ديال الراديو فريكونس بالابر كنقدروا نديروها ولو في فصل الصيف. الليزر كنستنبوه شويه في الصيف، ولكن من الاحسن ولو ما كيقولوا لنا بان ما كيوقع زعما حتى شي مشكل بالراديو فريكونس فراكسيوني، انا ديما كنصح لي باسون ديالي ولو في لي ريزو سوسيو مكتوب بان on peut faire une vie normale مورا 24 ساعه، كنصحهم يحافظوا يستنبوا الشمس على الاقل واحد الشهر، ما يمشيوش للحمام واحد 15 يوم، يستنبوا الحراره بشكل عام. الحمام والحراره وحتى الرياضه واحد سيمانه ولا 10 ايام، حيت فاش كنتريضوا كنعرقوا ديك العرق كيقدر يدير التهاب في البشره ديالنا، يعني كاينه واحد الوقايه مورا الحصه باش نحافظوا على النتيجه وصحتنا. غناخذوا ايمان معنا من بن سليمان. السلام عليكم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اش اخبارك ايمان؟ كيدايره اختي لمياء؟ الله يبارك فيك لاله، مرحبا تفضلي. بغيت نسول اختي الدكتور عماد، عندي بقع في الوجه ديالي، هما هي بحال الخالات ولا ماشي خالات؟ هما خالات وماشي خالات. مشيتي عند الطبيبه ايمان ولا لا؟ لا مشيت عندها. فوقاش بانوا عندك هاد الخالات؟ فوقاش بانوا عندك هاد البقع هادو؟ استعملتي شي كريم شي حاجه شي البشره ديالك؟ نعم. درتي شي حاجه للبشره ديالك، شي كريم ولا شي حاجه عاد بانوا هاد البقع، ولا فوقاش بانوا عندك هاد البقع هادو؟ لا ما درتش، كندير غير واقي الشمس ديالي صافي، ما كندير حتى شي بوماده. شنو كديري؟ واقي الشمس. دابا عندي كنشرب سميتو كيلا كيخرج لي بزاف. اذا هنا عندها علاقه هرمونيه، اذا هذه عندها علاقه هرمونيه، وهاد البقع والدكتوره غادي تزيد تشرح لنا. نعم. فين عندك تقريبا هذوك البقع اللي كتهضري عليهم؟ شنو المنطقه؟ غير في الوجه ديالي بالخدود ديالي بحال هكا صافي. يعني البقع في الحناك بجوج ياك لاله؟ في الحناك بجوج. الو غالبا غيكون كلف. وهاد التسبغات اللي كيجيو من الكلف من الاحسن تمشي عند طبيب اختصاصي باش يشخص الحاله ديالك، حيت البقع فيهم بزاف ديال الانواع، خصنا نعرفهم واش ايفيكتيفمون هما كلف ولا كان كلف. العلاج كيكون ماشي هي بالكريمات، كان سي ان بروتوكول اللي فيه بزاف ديال لي تريتمون. كنديروا كريمات، كنقدروا نستعملوا تقشير، كنقدروا نستعملوا واحد الليزر اللي هو خاص بالتسبغات باش نوصلوا لواحد النتيجه اللي غترضينا وغترضيكم معنا. نعم. طيب غادي نواصلوا معكم مباشره على راديو اصوات ومباشره في برنامج حديث ومنزل، ومازال كنتكلموا على تشبيب البشره والتقنيات المستعمله في طب التجميل والليزر، وايضا كيفاش نعتنيو بالبشره ديالنا والوصفات الطبيعيه اللي ممكن نستعملوها، وكيفاش نتعاملوا خصوصا مع الطبيعه. وكيف ما ذكر الدكتور عماد ميزاب في البدايه ديال البرنامج، بعض الامور اللي خصنا نبعدوا عليها نهائيا باش ما نحرقوش البشره ديالنا، خصوصا ملي كتكون البنيته في واحد السن اللي باقا صغير، باقا البشره كتكون، يعني هنا خصنا نتعاملوا بحذر. تكلمنا معك دكتور على مختلف التقنيات والطريقه ديال الاشتغال ديالهم. اخوات عندهم بزاف ديال الاسئله بالنسبه للمراه الحامل، واش ممكن دير وحده من هذه التقنيات او لا ممنوع؟ نهائيا ما خصها دير حتى حاجه حتى تولد نهائيا. وفي الفتره ديال الرضاعه بزاف السيدات كيبقى لهم الكلف وكتبغي بسرعه تحيدو في ديك 3 موا ديال الكونجي ديال عطله الامومه، كتقول غنستغل الفرصه باش نزول هاد البقع. شنو النصيحه ديالك لهاد السيدات؟ من الاحسن ما دير والو في الفتره الاولى ديال الرضاعه، حيت كيكونوا الهرمونات مازال مستربين، حتى يتقادوا شويه لي زورمون، واحد 6 موا 7 موا ابخي لاكوشمون عادي يمكن نبداو شي حاجه. نعم. الاخوات اللي عندهم مشكل ديال الطونسيون كيطلع لهم، واش هاد لي زاباري ما كاينش تاثير خصوصا الا كانوا كياخذوا الدواء، يعني عندهم مرض مزمن؟ لا كان مرض مزمن اكيليبري ما كاين حتى مشكل، وما كاين حتى شي مرض كيمنع اننا نستعملوا مثلا هذه التقنيات على البشره، سواء في العنق في الوجه او لا في اليدين، او حنا تكلمنا على الترهلات ولا التمزقات اللي ممكن يكونوا في مناطق اخرى في الجسم. الناس اللي عندهم لو بيس ميكر في القلب مثلا خصهم يجتنبوا هذه التقنيات. الناس اللي عندهم الله يحفظ لي كونسير خصهم يجتنبوا هذه التقنيات، مي اون جينيرال كنقدروا نديروهم لكل شيء.
لي مالادي اوتو ايمون الا كانوا لا مالادي اوتو ايمون ايكيليبري كنقدروا ما كنقدروش نحقنوا ليهم البوتوكس كنقدروا نديروه ولكن لاسيد هيالورونيك من الاحسن نجتنبوه. باغ كونطخ هاد لي راديو فريكونس ميكرونيدلينغ الليزر الا كانت لا باسيونت ايكيليبري ما كينتموش. نعم. وبالنسبه الاثار الجانبيه واش هادشي مثلا المدى البعيد كنسمعوا بحال هاد الامور كنقراو عليها بزاف في انترنت لا راه هادشي ممكن يسبب لنا السرطان ممكن يسبب بعض الامراض ممكن من بعد الا حبستي هادشي غادي يرجع لك الترهلات كثار ما كي كانوا من قبل. شنو تقول لي؟ كنقول انا كون كان صحي لنا هاد المعلومات كان هادشي بصح الاطباء ما يديروا والو راسهم ياك انت ما كدير بيان سور كنديروا كلشي كنجربوا فينا كلشي عاد كنديروا لي باسيون ويعني وبالنسبه مثلا الا درت واحد من هاد التقنيات لتشبيب البشره وخصني نعاودها هنا العامين ما عاودتهاش يمكن الامكانيات ما كايناش يمكن عجزت يمكن الانسان المهم الظروف تختلف واش من بعد يرجعوا لي الترهلات كيف كانوا ولا اكثر او لا غادي نبقى غاده في نفس السيستم ديال تغيير الجسم العادي على حسب السن؟ ما كيرجعوش كيف كانوا ولكن الا بقيتي واحد 3 سنين 4 سنين غترجعي للاج ديالك وصافي ماشي غتشرفي يعني ماشي هما غادي ماشي غادي يوقع لك اكثر او لا ترهلات اكثر او لا يعني غير نمشيو في هاد الامور ياك السيده اللي بغات تزعم غير تزعم معنا مرحبا. السؤال ديالي ايضا دكتوره ملي كنستعملوا مثلا هاد التقنيات باش نشببوا البشره تكلمتي قبل على انه مثلا بعض الانواع اللي كتنصحي ما نتعرضوش للشمس الحراره حتى الرياضه لمده ديال اسبوع باش ما نعرقوش وما نديروش التعفنات. بالنسبه للبشره مثلا من بعد واش ممكن نديروا مثلا بعض الكريمات او بعض الوصفات اللي نتوما كتعطيوها يعني المرضى او للسيدات ما غنسموش المرضى يعني السيدات اللي كيجيو عندكم باش دائما تحفزوا على النظارات ديال البشره؟ بيان سور الوغ مورا لي سيونس اللي كنخدموا بهم سوا لي لازير سوا لي راديو فريكونس فاش كيكون واحد الحمرار في البشره كنطلبوا من لي باسيونط ما يديروا والو في البشره ديالهم من غير لا فازلين ولا كريم ريباراتريس اون فوا البشره كترجع عاديه يعني ما كاين لا حمرار لا والو كنقولوا لهم في نورمال يديروا اللي بغاو. لا كانوا كيستعملوا شي كريمات وهم مقتنعين بهم الله يعاونهم ولا بغاو دي كونساي معنا كنكتبوا لهم دي كريم فيتامين سي الريتينول دي كريم انتي اج كنصاوبوا لهم اون اوردونونس اللي غتوالمهم. بغيت نتكلموا ايضا على واحد التقنيه دابا كنشوفوا بزاف وهذا الشيء دابا يعني الفنانات وايضا الناس اللي مشهورين في المواقع ديال التواصل الاجتماعي تيستعملوا هادشي بشكل كبير الشيء اللي كيخلي الناس كيبحثوا يعرفوا كيفاش وعلاش خصوصا مثلا التقنيه اللي كنستعملوها في يعني في الفم اللي كيبغوا مثلا يكبروا من الفم اللي تيكون مثلا صغير كاين الفيلر كاين ايضا كاينه حقن متعدده والسيده اللي ما كتبغيش دير هادشي واش كاين شي حل كاينه شي حاجه اللي هي مختلفه وما نضطروش فيها مثلا الحقنه ولا الجراحه ولا فعلا كاين واحد الطريقه كدير بالليزر كاينين جوج ديال لي لازير واحد كنحيدوا الكحوله من الفم سي ان لازير كو سويتش كترجع لابو اللون ديالها طبيعي يعني فاش كنا صغار ولا كانت لابو لا بيرسون عندها لابو فونسي كنقدروا نردوا ليه هذيك اللون ديال الفم ديالها غوز وكنقدروا نحفزوا الكولاجين بواحد اللازر واحد اخر. التقنيه سميتها لو لي بليز كيديروا واحد اللازر اللي عندنا كنحفزوا الكولاجين وكنفخوا شويه الشفيفات ديال لي باسيون بطريقه يعني طبيعيه ما محتاجش حقن لا بدون حقن. طيب دكتور عماد غادي نمشيو باش ناخذوا من عندك الوصفه اللي طلبوها الاخوات اللي هي مساعده على ترميم البشره وتوحيد اللون. هذا السؤال اللي دائما كيطرح عندنا في كل حلقه خصني نوحد اللون. فقبل ما نعطيو الوصفه نعطيو بعض المواد الطبيعيه اللي يمكن اننا ناخذوها وندخلوها في التغذيه ديالنا اللي كتكون غنيه بلا فيتويلاستين اللي غنيه كذلك بلو كوديس اللي هو كيتعتبر من اكبر مضادات الاكسده الفيتامين او البيتا كاروتين. فهادو كلهم مواد مهمه جدا للحيويه ديال البشره ديالنا باش كنحافظوا على الشبابيه ديال البشره. فمنهم التفاح فإلا دخلناه في التغذيه ديالنا غادي يكون من المواد المفيده. القرعه الحمراء اللي كتحقر يعني كتخاد غير نهار الجمعه ما هي كان من الاحسن اننا ناخذوها تقريبا على الاقل 1 2 حتى 3 المرات في الاسبوع. المكور كذلك اللي فيه لاميتيونين من المواد المهمه كذلك للبشره ديالنا. وبعض الزيوت مثلا عندنا الزيت ديال الجوجوبا اللي فيها لا جوجوبين حتى هي من الزيوت المهمه جدا للبشره. لافوكا او زيت لافوكا زيت الورد زيت الصوجا اللي فيها ماده البيوتين حتى هي من المواد اللي كيعطيونا واحد الشبابيه وتجديد للبشره. فالكريمه اللي غنصايبوا مع بعضياتنا اليوم اللي غتكون واحد الكريمه مرممه ومرطبه وكتحافظ لنا على شبابيه البشره. فغادي ناخذ 2 معالق كبار ديال زيت الجوجوبا
وغادي ناخذوا 2 معالق كبار ديال زيت النافع يعني لانيس، وغادي ناخذوا معلقه كبيره ديال زيت اللوز الحلو، نعم، و4 ديال المعالق كبار ديال زبده الكاريتي. هاد المكونات كاملين كنخلطوهم في حمام مريم حتى كيتخلطوا مزيان، كنحصلوا على خليط متجانس، نخليوه يبرد، والكريمه اللي كنحصلوا عليها كنوليو كنديروها ككريمه ليليه، يعني كندهنوها كل ليله في البشره ديالنا بواحد المساج خفيف، كنداوموا عليها ما كنقطعوهاش، والله يجيب الشفاء للجميع. امين يا ربي. شكرا لك دكتور عماد ميزابلي. التواصل معك دكتور؟ الصفحه الرسميه ديالي على الفيسبوك جرين فار، او الرقم يعني 06 61 28 99 78، او القناه ديالي على اليوتيوب دكتور عماد ميزابلي. ان شاء الله اللقاء غيتجدد معك نهار الخميس في حلقه جديده من برنامج لكل اسره. دكتوره سهام العراقي الحسيني، للتواصل معك دكتوره 0661 0661 46 46 62 62 37 37. عاودي لنا، انا بدات تخربقت في الارقام. 0661 46 62 37. عندك ايضا باج على انستغرام دكتوره؟ وي، الوغ لا باج ديال انستغرام هي DR تيري با العراقي LARAQUI تيري سهام SIHAM. شكرا لك دكتوره العراقي سهام. شكر موصول ايضا لك عبد الرحيم حبيش في الاخراج. انا غادي نرجع نتلاقى بكم بعد لحظات في حلقه جديده من برنامج